وأخيرا لقاو القبض على شيماء أسطورة وبالنسنس في تطوان. بالنسنس جبدولو عندو على حساب جمعية سمعاتو على شي كلاب قالك زائد المشكلة حيت هو قالهم أنا خاطر نقدر ناكل بنادم، أنا ماشي طبيعي على حساب كلا كلب قبل من الكلب كلا طبة وما خلا ماكلة، لفعة وما خلا ماكلة، يعني خطر على المجتمع كيشكل الخطر هاد بالنسنس. وشيماء عاملين لها مشكل واحد اللي عاملة يعني على حساب داك الفيديو اللي مشاو لديك الجزيرة باش دقوا أطون تما وبانوا شي حاجات ماشي تما وتبارطاجا داك الشي في الرأي وصل الرأي العام، ولقاو عليهم القبض فهمتي مذكرة صباح الدا وبالنسنس وتا شيماء أسطورة بجوج بيهم حراسة النظيرة والحق حاليا راه بالنسنس كيتواجد في السجن ديال عكاشة، وشيماء أسطورة هي مسجونة دابا يعني تم عليها الاعتقال حتى هي في السجن ديال تطوان، الله يطلق سراحهم ونتمنى يعطيهم شي تخفيف الحكم. شيماء بورية هي ضحية، هذيك غير ولية نية مشات يعني مكانش خصها تبات تسمى، كانوا يمشيو يعومو ويجيو يمشيو باتو تما دقو أطون تما فين جبدتو مشكل راسكم. القانون كيعاقب على هادشي فهمتيني، يعني أطون بانو شي حوايج ماشي هما هادوك، بان كلينكس مسيب تما، بان السوستيامات مزولة ومنزلاهم تما، المهم بانو شي حوايج ماشي هما هادوك، يعني تسمى بحال فساد فيه 6 شهور ديال الحبس، إلا حسب إلا كانت على حسب فساد، إلا كانت عندها مشكل في الفساد فغادي يعطيوها 6 شهور ديال الحبس، هذا هو المشكل اللي عندها هي. أما المشكل اللي عند بالنسناس جبر كلب ميت جايف تلاق الريحة الدبان دايرين بيه الناس تلاق الريحة دا عيد به فهمتيني، علقوه في السطح وعيد به، دخلت شي جمعية د الكلاب. ومشكل اخر ديالو شنو هو عاوتاني على حساب قالهم انا ماشي طبيعي نقدر ناكل بنادم، تسمى عمركم انا عمرنا شفنا شي واحد كياكل كلاب الطبات فهمت، هو ولد الناس دروش ولكن هادشي اللي كيعمل هو بيدو قال لهم انا خاطر نقدر ناكل بنادم فهمتيني، يعني خلعتي الناس خلعتي يعني انت خاطر على المجتمع بحال اللي انت بينتي بلي انت راك خاطر على المجتمع، تقدر تعمل شي كارثه في المغرب، تيب ترجع صومبي تقاتل في عباد الله ترجع مصاص الدماء، تعمل داكشي ماشي خاطرك يعني داك صافي مرتي الجنون والشياطين اللي فيك وانا عارف حسن. واش نتوما اخوتي تقدروا تاكلوا الطبات تقدروا تاكلوا كلب عاد خانس طارقي بالريحة صاحبي دا شواه، وقبل من هيدا كلا حية ثعبان بزاف ديال الحيوانات كلاوها وكلاهم ميتين وجايفين ما كياكلهمش هو بالروح، هو كيجبرهم ميتين جايفين طارقين الريحة كيديهم ياكلهم يتغدى بهم يتعشى بهم، فلا حول ولا قوة إلا بالله. وهذا السبب دهادشي هذا كامل هو باش تمم عليهم الاعتقال هو الشعب المغربي فهمتيني، هو السبب في بارطاج وكذا وهضروا عليه وهادشي وصل الرأي العام وكذا، دخلوا جمعيات وكذا فهمتي، ودابا يطبق عليهم القانون ونتمنى شي تخفيف الحكم ان شاء الله ليلو هو وما يعاودش يعمل هادشي، اصلا ماشي خاطرو كيعمل هادشي هو بيدو قاله، يعني ديك خانة وحشي فحال اللي غاباوي فشكال ديك خانة فريد من النوع ديالو، يعني انسان ماشي عادي ماشي طبيعي هذاك، يعني صدم مغاربة ملي كلا الحيوان أول مرة راني كلا الطوبة عمرها ما نعرف بهاش من داخل وكلاها جبرها جايفة شواها كلاها، اللقلق اللي كيطير في السما عاود جبرو في الواد تاعو شواه كلاه تغدى به بالفلفليو مشوانة بالزعفران وفليو من صدرنا خانة مرة، يعني خانة ماشي طبيعي، هذا هو المشكل اللي ومن ناحية الاعتقال راه خطر على المجتمع بالنسبة يعني إنسان ماشي طبيعي يقدر أنا قلتلكم يتسيف يرجع زومبي يرجع فهمتيني يبقى ياكل بنادم مصاص الدماء،
كيشكل الخطر.